مساء الخير متابعينا وحبايبي. اليوم احنا بكربلاء الجمعية مول الحارث، ماخذكم المكان كلش حلو، ابقوا وياي بالفيديو. وحاليا راح نصعد الطابق الاول، وهسه وصلنا ال United Sections. راح اشرح لكم نبذه صغيرة عليه. المكان عبارة عن section ات، كل شخص عنده section خاص به يقدر يسترزق من عنده. نبدي بهذا ال section. طبعا جذبني العطر اللي موجود بهذا ال section، كلش راقي، الاعمال اليدويه، شوفوا جمال القطعة. هذا ال section خاص بماركه شقاشي، نظارات نسائية ورجاليه، ساعات حلوة وجنط منوعة. محبين الانمي، جبتكم الاحلى مكان موجود هنا، ميداليات ومجسمات لكل الشخصيات وعليها تخفيضات كلش حلوة. وهسه نجي العطور ماركة كادي، عطور تركيه نسائية ورجاليه وسبلاشات وعليها تخفيضات. وهسه نجي ال section الفضة، سبح كلش حلوة شبابية مثل ما تشوفون، ميداليات نسائية ورجاليه، سوارات احجار كريمة. نجي على عطور الكوب التركي، طبعا اسعارهم كلش مميزة، تختلف عن اسعار البرة. طبعا عطور منوعة رجالية ونسائيه.